يجب على الإنسان أن يبتعد عن الذنوب والآثام، وأيضا أن يحسم الطرق ويسد الذرائع اللي توقع في هذه الذنوب وفي هذه الخطايا. واضح؟ ولذلك الإنسان الذي يعود للذنب لابد أن يكون هناك سبب. ما هو السبب؟ رفقة سيئة مثلا، رفقة سيئة، مشاهدات محرمة مثلا، سفر إلى أماكن موبوءة بأمراض المعاصي والذنوب مثلا، تفريط في الفرائض والواجبات مثلا. يعني الإنسان على نفسه بصيرة، لا بد الإنسان يبتعد عن الذنوب والآثام. الأمر الثاني، كونك حلفت بالله قلت والله لن أعود يا رب إلى هذا الذنب، أعاهد الله أني ما أعود، ثم تعود إليه، تكفر عن يمينك مع التوبة. فإذا قمت وعاهدت الله مرة أخرى وحلفت ووقعت في الذنب أيضا عليك كفارة يمين أخرى. أما إذا قلت مرة واحدة أنك ما ترجع ثم رجعت إلى الذنب فتكفيك كفارة واحدة، ما دام أنك ما كررت الحلف على الراجح من أقوال أهل العلم، ومن أيضا أقوال علماء الأصول في مثل هذه الألفاظ.